السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم في صحة جيدة واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم عرض ديال هاد الجلابه برندة الورده. اللي سمحوا لي على التصوير، راه فاش نحرك التليفون تيبدل اللون ديال الجلابه، ها لونها، وفاش نبعد بحال هكا تيولي لون اخر. سمحوا لي، تنتمنى هاد العرض ينال اعجابكم، وسمحوا لي على ما تنحطش معكم فيديوهات. راكم عارفين البنات القدام، عارفين الظروف اللي تنمر منها، وكنت وعدتهم باش هاد رندة الورده نحطها معكم، وما قديتش باش نسجل داك الفيديوهات كاملين، حقاش خص شي 12 فيديو ولا 14 فيديو في هاد رندة الورده، وانا تمر من ظروف صعبة. تنتمنى تدعيو لي مع الام ديالي بالرحمة والمغفرة، ويجعل مثواها الجنة ان شاء الله. غير النفسية ديالي ان شاء الله تولي مزيانه، ونحط معاكم ان شاء الله الموديلات. هاد الموديل ديال الورده تنوعدكم بلا نحطو معاكم ان شاء الله. هاد الدرس ديال يد البراد مطروز راه عندي في القناة، ولا بغيتوه نعاود نحطو معاكم نحطو. هانتوما شتي كي تيجي زويون، تيجي مطروز باللوينات ولا غير بلون واحد. هانتوما هذا رنده حصيره هي صغيرة على 10 الغرز، طلعتها هنايا في التحتاني ديال الجلابه ودورتها ب4 الغرز في دورة العنق. هنايا هاد رنده الورده تطلع على 42 غرزه. هانتوما لان كما قلت لكم راه اللون ديال الجلابه ما تيبانش مزيان. هنا تا الكمام ديال الجلابه درت لهم هاد التضريس اللي درت في التحتاني، درتو حتى في الجلابه. هانتوما تنتمنى نال اعجابكم. هذا واحد القفيطين خفيف درتو بالكورميطه، نص طوق، نص طوق بالكورميطه. هانتوما ما مفتوحاش حتى لتحت، جات خفيف وزويون، ودورتو بالكورميطه في الدورة د العنق. سمحوا لي ما عنديش المانكا فين نلبس لكم هاد الحوايج يبانو مزيان، تنحطهم هكا فوق الفراش. هنايا الضريس ديال يد البراد. تنشكر البنات بزاف وخوتي وخواتاتي اللي دعاو لي بالرحمة للام ديالي، وتيدعيو معايا ربي يصبرني، ربي يصبرني ويصبر جميع اللي توفات الام ديالهم. تنتمنى ربي يصبرهم ويصبرني حتى انا، حقاش موت الام صعيب بزاف، تيقدرش بنادم باش يصبر، لاني ما عندنا ما نديرو، بغاها ربي احسن مننا حنا كاملين. تنطلب من الله ربي يرحمها ويسمح عليها وعلينا، ويجعل مثواها الجنة، وجميع المسلمين ان شاء الله يجعل مثواهم الجنة يا ربي امين. شكرا لكم ولا يخطيكم عليا. تنحاول نحط معكم هكا فيديوهات باش نتونس بكم، ما راه ما تنقدرش باش نصور، وحتى الخدمة تنحاول نخدم باش نتلف شوية. شو اللوين الجلابه شحال زوين، ولاني ما عطاش اللون ديالو فاش نكحز الورده ما عطاش اللون مزيان، ما اللون زويون. نشوف بحال هكا، ها هو شوية فاش زيدت الثوب هذا. هانتوما شتي هاد الورده هادي كيفاش تجي اكثر من رائعة. شوفوا هانتوما هاد الوريقات هادو تيجيو حتى هما هنايا في الجناب، حتى هنايا. انا كما قلت لكم تنوعدكم، انا داك الخطرة حطيت جلابه بهاد رنده الورده، وبزاف البنات اللي طلبوا مني الطريقة، ووعدتهم الحقيقة باش نحط الطريقة، حيت كان عندي هاد الجلابه هادي، كانوا عندي جوج جلالب، وحده خدمتها وحده عاد كملتها. قلت فاش نخدم هاد الثانية نصورها معاكم، ولكن جاتني الظروف ديال الام ديالي ما قديتش باش نصور. وهاد رنده الورده كما قلت لكم تحتاج بزاف د الفيديوهات، ماشي فيديو واحد، على الاقل واحد 10 د الفيديوهات، كل فيديو فيه نص ساعة ولا ساعة الا ربع، حقاش تبغي الطريقة ديالها صعيبة وسهلة في نفس الوقت. بنادم الا ركز فيها راه تجي سهلة، ولا ما ركزش تجي شوية صعيبة. تنتمنى تنال اعجابكم. الا بغيتوا الاثمنه ديال هاد الموديل غير خليوه لي في القناة وانا نحطو معكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.